السلام عليكم حبابي، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بالف خير واحسن الاحوال، ورمضان كريم وكل سنة وانتم طيبين. واليوم من بيتي انا من السودان، بغيت نشارك معكم خامس يوم تاع رمضان والروينه اللي كندير غير بوحدي، لانني انا بحكم انا في رمضان صايمه غير بوحدي، الزوج ديالي ما كاينش معايا، كاين غير ولدي انا الصغيور. يعني بوحدي كندير هاد الروينه كاملة. قلت الحمد لله انا ساكنة غير بوحدي، لو عندي ناسي وكلشي ساكن معايا ما عرفتش شنو غنحط الماعن الكوزينة كاملين. وهذه غير على جوج دغيمات ديال الماكلة. وهانتوما شفتوا الكوزينة كيف دايرة، ويلا تشوفوا معايا الفطور ديالي اللي قاديت. انا راه جالسة هنايا ضرس عليك التلفازه، راني ظلمه، اختكم في الغربة راها ظلمه. هذا بيتي وبغيت نوريكم البيت السوداني كيفاش كيكون فرش. هذا هو البيت السوداني، تيكون الناس السودانيين تيفرشوا بهاد الطريقة. عزيز عليهم السراير، يعني فاش كياكلوا كينعسوا او كيكون عندهم ضياف تينعسوا كيديروا السراير بحال هكا. زائد كيكون شي كنب ولا شي حاجة في الجنب باش غادي يبان لكم الضوء. انا كنطفي الضوء كنصور ماشي مشكل. المهم هذا هو البيت السوداني، تيكونوا الناس السودانيين كلهم في البيوت ديالهم مستحيل ما تلقايش السراير محطوطين. هادو الكنبات باش كيجلسوا الا كانوا عندك الضياف كتار. وغادي نشارك معكم الفطور ديالي البسيط اللذيذ. المهم غنبدا معكم بالعصائر. المهم الماء، وهذا عصير. هادو العصائر كلهم يعني فيهم واحد اللي كنعرفوه حنا تاع المغرب. المهم هذا عصير ديال الاعشاب ديالهم هما هنايا، وهذا عصير خيزو الليمون، وهذا عصير سميتو ابري. انه هذا ابري غنهضر لكم عليه في الفيديو، مفيد جدا عندهم هنا في السودان. وما كاينش شي بيت سوداني ما تيشربوش، الناس كيصاوبوا بحال الشباكيه ملي كيكونوا في المغرب الناس في الشهر الاول كيصايبوا الشباكيه ومدابزين، حتى هما بحال هكا كيكونوا قبل رمضان كيدابزوا عليه وكيصايبوه. المهم الخبز ديالنا، وهذه شلاضه تيقول لها سلطة الزبادي، حتى هي مالحة كياكلوها باردة هكا، ولسان العصفور، السمبوسات، والحريره المغربية. واخا تشوفوها خضراء لكن راه هي حمراء، لكن مع الكاميرا كتبان خضراء مكثره فيها المعدنوس. وهذه حتى هي المغاربة حنا كنديروها في بلادنا وفي رمضان، كتبرد علينا الخيزو محكوك بالليمون وفلفله مشوية وبيتزا كما كتشوفوا. ما خصنيش نقول لكم لكن نتوما كتشوفوا بعينيكم. هذا فطوري بوحدي، وكنتمنى لكم فطور شهي. وبغيت نشارك معكم رمضان هاد الصيام، هاد اليوم من ايامي هنا في السودان، لانه السنة اللي فاتت حتى هي صمت هنا في السودان وما صورت لكم والو، وكانت الحياة مقلوبة لانه الانسان كيمشي لبلاد جديد وكيتوضر ليه الافكار والحياة ديالو كتبدل وبزاف الحوايج. يلا اجوا معايا تفطروا دابا، راه اذن واحد 2 دقائق وانا باقا كنصور لكم وتنقول لكم رمضان كريم. يلا جامعنا نورنا وشارعنا زينا، يا غالي هلالك هلا وكنا بنستنى، يا غالي هلالك هلا كنا بنستنى، يجمعنا من ثاني بين أهلنا الطيبين حنان، رمضاننا سوداني سوداننا يحلى فرح. الحمد لله فطرت وساليت، اللهم لك الحمد. غنجمع هاد الروينه كاملة في بلاصة وحده، وغادي نهز الشطابه غنمشي نشطب البلاصة اللي كليت فيها ونتكا واحد شوي، ومن بعد نوض نغسل الماعن حيت عييت. الحمد لله على كل حال. نجمع هاد الروينه كاملة، ولكن قبلها غنمشي نشطب البلاصة اللي كليت فيها. الناس اللي غيشوفوا هاد الشطابه غيقول لي اش كتشطبي بها. هنا في السودان معظم السودانيين كيشطبوا هاد الشطابه ديال الجريد، لانهم كيحيدوا بها داك الباب تاع الخبز داك الشيء بسرعة، وضربتها كبيرة، يعني ماشي بحال الضربة ديال الشطابه العادية. يعني معظم البيوت السودانيين كيستخدموا هاد الشطابه ديال الجريد. وها انا كنشطب، وخليكم معايا حتى الاخر. وها انا ساليت التنظاف ومسحت الدنيا. شوفوا راني راني رتبت وساليت. هذاك الكرسي راني زيته وديته la cuisine فين كان. هانتوما راه داك الربابج، راه هانتوما راه غنقلي بريوات اللوستي جاية ديال البريوات كانوا مفرزين صيبتهم، وقالت لي غتجيني من بعد 10 تاخذهم تعشاو. وهذا الكرسي راه كنحس هنا كنحطوه اللي حدايا. وهانتوما الكوزينة راني رتبت، تقولوا بنت محمد ما حادقاش. وغنصايب لي واحد الكويس ديالاتي، الكاس راني غسلته، صايبوا لينا كويس ديالاتي وانا مشعله هنايا. بسم الله الرحمن الرحيم. مشعله الفاخر، وهذا مجيمر من على المطاب، وطفوا على الفخرات. خليكم الله اكبر. غيرت رايي، جبت هذا المجيمر حطيت فيه هاد الفاخرات، وغادي نصايب نحطهم فيه تحت المروحة باش يشعلوا. انا اتاي عندهم ما اتاي تيطلقوا، ولكن انا كنخوي غير حبيبات هنا في القاع ديال الكاس، حيت انا غير بوحدي ما غاديش نضل. بغيت وندير فيه الهيل، هرس هاد الهيل ديال وحيده. ها ولدي كيبكي حدايا، غادي اتاي ونعملو فيها اتاي ديالهم حار، فيه السكر بزاف. نعمل 4 ديال المعالق. ونكب فيه انا تيعجبوني هاد الكيسان، واخا ما تيتشدوش ليا كيجوني حارين، ولكن تيعجبوني. نخليه واحد شوية تيطلق. نشربوا اتاي، اجيو تشربوا معايا اتاي وشوفوا الكليسه تاعي كيفاش عامله. هذا اتاي، وغادي نعمل شوية البخور. هاد البخور سميتو تركو، بخور من عند محل هبه الله. انا راه دايرة ليها الاشهار. كنتمنى يكون عجبكم النهار ديالي، الجلسة ديالي. وغنجلس انا وولدي نجيبو حدايا يبكي ليا ونسكتو ونشرب اتاي ديالي. وتنقول لكم اللي شاف les vidéos ديالي ما ينساش يعمل لي like و share، وتنقول لكم السلام عليكم. جامعنا نورنا شارعنا زينا، يا غالي هلالك هلا وكنا بنستناه، يا غالي هلالك هلا كنا.